السلام عليكم، يسعد اوقاتكم. طبعا ما في احلى من النظافه، واكيد اللي عنده جهاز لازم يحافظ عليه قد ما كان عمر هذا الجهاز. انا عندي هذه الجلايه من 5 سنين، وما شاء الله ما شاء الله لهلا كاني جايبيتها من المحل، والسر راح اعطيكم اياه اليوم. بصراحه فظيع، لاي نوع من الستانلس تقدري تستخدميه. راح نشوف كمان باخر الفيديو قد ايه هو فعلا بخلي الشيء يبرق ويلمع مو طبيعي. بس فضلا قبل ما نبلش بالفيديو لا تنسوني من اللايك وتشيروا الفيديو اصدقائكم واصحابكم، واذا لسه مش مشتركين تشتركوا. اهلا وسهلا فيكم. حبيت افرجيكم بس الكلس والاشياء اللي بتكون بالزوايا تاعت الجلاية، عشان انا بدي اياكم تشوفوها قبل وبعد. هاي الخلطة اللي رح نعملها اليوم سحرية وكتير رائعة وكتير رخيصة. حطيت تقريبا 3 معالق من البيكربونات الصوديوم، واضفت عليهم كمان باكيت من البيكنج باودر. طبعا مش رح نعمل كيكه، رح نعمل خلطه سحريه لتناسب جميع الاجهزه الستانلس، لتخليهم فعلا يوجوا ويبرقوا عندك وضلهم يعني الاطول، يعني طول مدى الحياه، انك تضلك تقدري تحافظي عليهم فعلا كانك جايبيتهم جديد. راح اضيف عليهم اي غسيل مواعين، انا حطيت فيري، اي غسيل من المواعين تقدري انك تضيفي. راح نعمل هاي العجينه، ما راح اضيف اي نوع من الماء لانه هلا العجينه راح تصير من الفيري. وهلا بتشوفوا كيف هيك عم بتفور شوي بدون ما نضيف الخل راح نحكيه ونعمله بطريقة ما نضيفه على الخلطة. أكيد عندنا خل في البخاخ كمان. أنا بلشت أضيف المعجون اللي عملناه على أطراف وزوايا، وأهم شيء مفاصل الجلاية. طبعا والشرطان اللي حوالي الجلاية بعبي دايما جوا كيلز طبعا وميكروبات. انتم شايفين المفاصل كيف عامله، انا خليتها تقريبا فوق 3 أسابيع عشان اصور لكم هذا الفيديو تستفيدوا منه، عشان تشوفوا قبل وبعد ما نستخدم هذه الخلطة. اي شيء عندك عليه صدى، عليه مكلس، بصراحة هذه الخلطة كتير رهيبة، راح تستفيدي منها بشكل كتير منيح. حتى انا شوفوا يعني حطيت الخلطة على الغطاء او المكان اللي بنحط فيه القرص للتنظيف، ما خليت شيء اللي عقمت هي. وبلشت بفرشاة اسنان قديمة عنا ما بدني اياها، بلشت اني احط الفوم داخل هاي الشرطان، الأشرطة اللي بتكون حوالي الجلاية. طبعا مثل ما خبرتكم انها رفيعة، فبتفوت في المفاصل، بفوت في جواتها اكيد فتافيت الاكل او اي شيء بكون يعني بتجمع. فهاي الخلطة كتير سحرية. طبعا هلا البخاخ السحري كمان اللي هو الخل، بعد ما حطينا الفوم على جميع الزوايا والاماكن رح نرش الخل بطريقة كتير تكون معقولة. الخل رح يعقم، رح يعطي ريحة كتير حلوة للجلاية. بخليها تقريبا 5-6 دقايق، وبعدين بقدر أشيل هاي الفوم كلياتها بفوطة. بس هذا هي الطريقة اللي رح ننظف فيها اليوم الجلاية. أنا حطيت مثل ما انتم شايفين حتى على بابها من فوق. رح بس أحط، ما رح أحط قرص تنظيف، رح أحط الملمع الفينش الملمع، رح تعطيني لمعة كتير حلوة. كل ما طبعا دائما تهتمي بهذا المكان كمان، دائما تنظفيه، وكل ما نقص عنا الملمع تردي تزيدي، عشان كمان الجلاية تضلها من برا تلمع كمان، مثل من برا ومن جوا تكون تلمع. راح احط على اقل مدة ممكنة لاغسل بس الجلاية من الخلطة اللي عملناها وتعطيني ريحة حلوة. طبعا هاي لازم كل تقريبا شهر تستخدموا هاي الطريقة لتحافظوا على الأجهزة عندكم. هون بعد ما خلصت تقريبا 40 دقيقة أخذت، وهلأ بنفتحها وبنشوف النتيجة. طبعا أنا ما حبيت أشيل هذا الغلاف اللي بيكون برا الجلاية لأنه عم نتنقل من مكان لمكان، فحبيت إني أحافظ عليها وأخليها جلاتين حتى ما تتخدش، لأنه لونها سيلفر مثل ما أنتم شايفين. وهلأ بفتحها بفرجيكم إياها. ما شاء الله شوفوا قديش اللمعة فعلا بتبرق برق. حتى شوفوا القرص اللي كان بالوسط نظيف، والريحة كتير حلوة من الخل. يعني بنتخلص من جميع الميكروبات اللي بتتعلق وبتكون داخل هاي الأماكن اللي طبعا كتير لازم نهتم فيها، لأن هاي كل الأطباق وكل الكاسات إحنا دايما نستخدمها بشكل يومي، فأكيد لازم نحافظ عليها لتدوم عنا. شايفين حتى المفاصل، أنا حبيت أفرجيكم يعني أأكد عليكم المفاصل رجعت تضوي ضوي، ما في عنا ولا شيء من التكلس أو حتى الصدى. يعني أنا اللي بصور وماسك الكاميرا وبشوف
فبدي افرجيكم بس قد ايه صارت تضوي ضوي. طبعا الخلطه كمان اللي تبقى عندي حبيت اغسل المغسله تاعت المجله، شايفين كيف هي طبعا دائما الستانلس هيك بيعتم عنا وبصير لونه مو حلو، بتروح البهجه تبعته انها تضوي. نفس الشيء حطيت الفوم عليه على ايد المغسله، وعلى المغسله كلها عبيتها بالفوم. بدي افرجيكم بس قبل وبعد قد ايه انتوا شفتوها كيف المغسله قبل قديش معتمه وقد ايه يعني ما فيها اي يعني نظافه صراحه. بس انا حبيت افرجيكم قديش الخلطه رهيبه بدون اي عناء وبدون اي تعب. وبعدين بجيب الخل، ببخها بالخل، بتركها دقيقتين 3 هلا لانها هي ما عليها يعني صدى او تكلسات، بس انها هي مطفيه. وبعدين بس بشطفها في المي، تخيلوا يعني بدون اي تعب، لا بفركها ولا شيء. بفتح المغسله ببلش اكب عليها مي. بالاخر النتيجه بتلقلق وبتضوي ضويه. بتمنى هذا الفيديو يكون عجبكم اليوم، وبتمنى لكم نهار سعيد. وتستخدموا هاي الخلطه وتدعوا لي عليها. طبعا ما في احلى اكيد من النظافه. هوشتا كلام.